النهارده معانا أول حكاية من حكايات رياكت، ولكن لازم قبل ما نبتدي نأكد إن على الأقل يكون معانا لو خبرة بسيطة بال HTML CSS الجافا سكريبت، لأنها مهمة جدا خلال الشرح، ولو عبارة عن أساسيات هتبقى كفاية جدا. وتعالوا يلا بينا نبتدي بالنقطة الأولى. اولا هنعمل انستول للبرامج اللي هنستخدمها. الاول هو الاي دي اي. انا بفضل الفيجوال كود علشان فري وخفيف على الجهاز، ولكن ممكن تستخدم اي دي اي تاني زي جيت برينز مثلا، ولكن مشكلته انه مش مجاني. وبعدين هفتح الفيجوال كود وهعمل انستول لاكستنشن مهمه وهي اللايف سيرفر، علشان اقدر اشوف التعديلات اللي هعملها على طول على البراوزر من غير ما احتاج اعمل ريفرش. واغلبكم اللي عندهم خبره في رياكت هيسالوا ليه هنحتاج اكستنشن زي دي، بالرغم من ان رياكت فيها كومبايلر بيعمل ده اصلا. ولكن زي ما قلنا احنا هنفهم رياكت وهنعرف لازمه الخطوه دي خلال الحكايه، وهنعمل انستول للنود من الموقع الرسمي، وهسيب لكم في الوصف كل الروابط للادوات دي. وبعدين هنبتدي نعمل اول بروجكت لينا برياكت. ولكن قبل ما نبتدي، هو ليه هحتاج استخدم فريم ورك؟ تعالوا نشوف ملف ال HTML ده. قبل اي حاجه هنلاحظ ان في تكست وزرار صغنطوط كده، وعايز لما اضغط على الزرار ده التكست يتغير. تعالوا نشوف كنا بنعملها ازاي من غير رياكت. اولا هستخدم الجافا سكريبت علشان اقدر اجيب كل اليمنت انا هحتاجه من الصفحه زي الزرار والتكست. وبعدين هضيف listener اللي هي الفانكشن اللي هتتنفذ لما يحصل ايفنت معين، والفانكشن اللي بقدر اضيف اي listener بيها هي الاد ايفنت listener. وهنكتب الكام امر دول جواها علشان اغير التكست لما اضغط على الزرار. ولكن الواقع اكبر من كده، لان معظم التطبيقات بتحتاج تعمل فيها العمليات دي كتير جدا، وبتحتاج تكرر نفس الكود. وهنا ظهر مفهوم ال UI Frameworks علشان يحلوا المشكلة دي، واللي رياكت منهم علشان بتقدر تخليك تستخدم نفس الكود أكتر من مرة بدون تكرار. وساعتها الوقت والمجهود ونسبة الأخطاء هتقل بشكل ملحوظ جدا. وفي الحلقات اللي جاية من حكايات رياكت هنعرف مع بعض إزاي ده بيحصل، وأشوفكم في الحلقة اللي جاية.